يلا، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم طلعنا هاي الطيور وهاي الطيور، هس ب5:10 طلعنا شباب. ما قدرنا نصور الصبح، لا تعبانين شباب. شوفوا من صعد وياي بالطيور. شوفوا من صعد شباب. صعد اليوم، قام يصعد، تعلم. ارجع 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 لين جوا. لكن نحن ما فات ولا نروح. تحياتنا لكم شباب. صرنا يومين ما مطيريها، لان الجماعة قام يدرون بانور باع طيوره. هذا ادخلهم انا مسوي روحي بايعها، عم شنو يطيرون الزغار مالاتهم، عم يعرفون انور بايعها. شوف هذا شو يسوي، ليش تسوي بيها؟ ليش؟ لا لا، تعال تعال. طلع هاي الصغيرونة شباب. لا تعال تعال يا زين، تعال بش بش شباب. طبت بلدك كذا. ها وين راحت بشبوش؟ لا كخ. هسه ارجع، تعال تعال قاعد. تحياتنا لمشاهدينا الغوالي شباب. ردت بيضت مرة ثانية من جديد، وعندي فرخات قام ينزلن ياكلن وحدهن، ومرات امهات يوكلن. قبل زود شوية يريد له منها بعد 9 ايام ان شاء الله، بعد 9 ايام وينزل ذاك الزوج واحد شباب. تقريبا بعد 9 ايام ذني حمامات هنا احطني هذا البرج، وذاك البرج اخله برا البيت، واحط لكم الفرخات بهذا البرج، راح اصب هذا البرج لكم شباب. شوف هذا شو يسوي شباب، تعال شو تسوي؟ شو تسوي؟ شو تسوي؟ شوف هذا يقول لك حاطي هنا ياكل. قوم، هم طببت الفرخة شباب، هم طبب الفرخة، طبب جوا. يخاف شباب، يخاف يطبوها. راح طلع مخاف. تعال يا زين، تعال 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 شباب، تسودينهم قاعد يطير بيهم. لا تعال بشبوش، تعال هنا بالحمامات، تعال. إيه. لا لا، شوف شوف شوف، تعال تعال، لا يا معود، تعال تعال، ارجع ارجع ارجع، خلي الحمامات. اسكت اسكت، هدد بس انزلك شباب. هذا كم شوفوا. ايه خليته طالعه بس. عواه عواه عواه. تحياتنا للمشاهدين شباب. شوف يمين يطلع. يطلع من جواي. شوف شو راح، شرد شرد، راح يروح. ايه. شوف شوف وين راح. لا لا يا زين يا زين، هاك بشوش، لا يطيرهن. لا ولك تعال تعال بشوش، تعال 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 تعال، نعل هلك نعل هلك. اي والله امشي. اش اش نعل هلك. اش اسكت اسكت. الشباب طيرها تسودنت الطيور. هش. هسه راح تشوفوهن طيرات. نعل هلك، شوف طيار طيور تسودن. شباب هنا اقطع المقطع وياكم، تحياتنا لكم.